والله حتى كريمينال بزيرو درهم وحق الله الا انا بزاف اخوتي تنجيب لكم شي حاجه الهربه انتوما بزاف شو والله حتى الكريمينال بالله واش كنتي تيمو معايا والله الا تيمو معايا بالله تيبان لهم الكريمينال اخوتي. واش الخوت السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا بغيتكم كاملين تابوناو في لاشين وديروا لايك لهذا الفيديو هذا. بالنسبه للناس اللي يدعموني اخوتي في هذه القناه الجديده شكرا لكم بزاف اخوتي. الناس اللي بارطاجاو اي واحد. القناه الاولى اخوتي كانت فيها 125 الف ابوني مشات ضيعتها على قبلكم اخوتي، وعادي جدا ما نادمش اخوتي. اي حاجه مشات على قبلكم على الراس والعين، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم في القناه الثانيه. المهم خوتي اليوم جيت وجبت لكم واحد الحاجه اللي اسطوريه، نتوما اللي طلبتوها مني اخوتي كاملين باغيين الطريقه كيفاش تجيبوا الكريمينال اخوتي. ودابا جبت لكم واحد الطريقه اللي واعره ديال بصح، شي حاجه اللي اسطوريه وغادي تشوفوا معايا دابا شي حاجه غادي تعجبكم. والغريب في الامر هو كلشي مجاني، يعني الى وصل هذا الفيديو هذا 10000 لايك غادي يكون الفيديو ان شاء الله اللي جاي شي حاجه اكثر من هكا، شي حاجه اسطوريه اكثر من هكا. يلا اخوتي بلا ما نطول عليكم نمشيو نشوفوا شنو غادي نحتاجو باش يكون عندنا الكريمينال. اول حاجه اخوتي غادي نحتاجو هاد القبعه هادي ولا هادي، يعني حتى هادي حتى هي راه غادي تخدم لينا وبجوج هما مجانيين، يعني اي وحده منهم عندك راه غادي تخدم ليك. تاني حاجه اخوتي غادي نمشيو ليها مثلا هاد القميجه هادي تخدم لينا، ولا اللي ما عندوش يختار هادي حتى هادي راه تخدم اخوتي، يعني هادي حتى هي راه خدامه. والكريمينال ان شاء الله غادي يكون بزيرو درهم. يلا اخوتي ثالث حاجه غادي نديروها شناهي، غادي نشوفوا السروال. ما نشوفوش شي سروال يكون مهبهب ولا كذا، سروال يكون رقيق شويه، شي حاجه تكون ناضيه يجي معها الكريمينال تحت هذا ممكن يليق. نجربوه ونشوفوا اخوتي واش خدام ولا لا. وهذا الجليتش اخوتي غادي نوريكم راه ان الجليتش راه في حساب رسمي، يعني حساب الليفل ديالو 69 راه ما يمكنش نخاطر به، وهو الجليتش يشكل خطوره على الحساب. يعني هذا الجليتش هذا ما فيش اي خطوره، تنضمن لكم اي واحد بغى يديرو في الحساب ديالو الرسمي يتوكل على الله، الجليتش ما فيه حتى خطوره على الحساب. يلا اخوتي غادي نمشيو نشوفوا هذا السباط هذا غادي يليق لينا، هذا الحذاء هذا غادي يليق لينا حتى هو في الجليتش. يلا بلا ما نطول عليكم الشباب غادي نمشيو دابا للشرح ان شاء الله، الشرح سهل ومبسط اخوتي. يلا جو. يلا المهم خوتي اول حاجه غادي ندير غادي نمشيو لهذا التطبيق هذا، الاسم ديالو زارشيف، غادي نخليه لكم لتحت في الديسكريبشن اخوتي باش تيليشارجيوه. التطبيق حتى هو مجاني، وعدتكم بان الكريمينال مجانيه، يعني كلشي مجاني. غادي ننزلوا لهذا الجليتش هذا وغادي ندير ليه استخراج. من بعد ما غادي ندير الاستخراج غادي يطلبوا منا كلمه السر. كلمه السر شنو هي؟ كلمه السر لاف تيريت لويت ايغريك تي، لاف تيريت لويت ايغريك تي، غادي نخليها لكم لتحت في الديسكريبشن، كلمه السر لتحت في الديسكريبشن. المهم خوتي غادي نجيو لهذا الطوس هذا وغادي ندير ليه نسخ، وغادي يطلع علينا، غادي يطلع عندنا واحد العلامه خضراء اخوتي غادي تلقاوها في الاسفل اللي هي هذه. المهم من بعد ما غادي يطلع علينا اخوتي هذه العلامه الخضراء غادي نمشيو الاندرويد وغادي نمشيو للداتا وغادي نديرو ليها لاصق، يعني غادي تكون عندنا هذه العلامه خضراء في الاسفل وغادي نديرو لاصق. غادي يقول لك واش بغيتي تغومبلاسي الفيشي، غادي دير وي غومبلاسي، او يعني الجليتش ان شاء الله غادي يكون خدام. والدليل على هذا الشيء هذا غادي نمشيو دابا نجربوا اخوتي فري فاير. يلا جو. من بعد ما تندخلوا اخوتي الفري فاير غادي نمشيو دابا ان شاء الله نجربوا واش الجليتش خدام، واش الكريمينال خدامه معنا اخوتي. وهذا الشيء هذا كله ان شاء الله بزيرو درهم، والقادم اجمل اخوتي، القادم اجمل. اللي ما مابونيش اخوتي في لاشين الجديده ديالي تابونا 525 الف ابوني مشات في القناه القديمه اخوتي، ولكن الجديد ان شاء الله غادي يكون اروع وافضل. ها هي الكريمينال اخوتي الاسطوريه، ها هي الكريمينال الاسطوريه بصفر درهم، كريمينال بزيرو درهم اخوتي. هانتوما تشوفوا الكريمينال هادي راه ما خسرنا عليها حتى شي حاجه. غادي تقولي باش عرفنا واش هو هذا الكونط اللي كان عندك. يلا اخوتي نشوفوا الالبسه واللباس
ونشوفوا واش نيت عندنا كريمينال ولا غير قادينها لراسنا. غادي نمشيو لهاد اللباس هانتوما اخوتي تشوفوا الوجه بوحدو، يعني اسطوري اخوتي. يمكن لك تلبس الوجه بوحدو، هذه لاول مره في التاريخ الكريمينال يمكن لك تلبس الوجه ديالو فقط. شي حاجه اسطوريه، شي حاجه ناريه اخوتي. يلا اخوتي من بعد ما شفنا الوجه ديالو غادي نمشيو دابا نشوفوا ان شاء الله الاسفل ديالو. هانتوما اخوتي القبعه اللي بصوبناه راه باقي عندنا، كلشي عندنا، يعني الكريمينال بزيرو درهم اخوتي، داكشي واعر ديال بصح. يلا نشوف اخوتي دابا اللباس الاوسط اخوتي واللي هو هذا. هانتوما اخوتي يعني كريمينال بزيرو درهم، شي حاجه اسطوريه اخوتي. وغادي نجربوه دابا اخوتي وسط الطرح ونشوفوا واش الناس تيشوفونا ولا لا. انا تنظن بانهم تيشوفونا، نتوما قولوا لي اخوتي في التعليقات واش غادي يكونوا تيشوفونا الناس ولا لا. المهم خوتي بلا ما نطول عليكم نمشيو دابا نجربوا شي جيم ونشوفوا واش هاد الناس هادو تيشوفونا ولا لا. يلا خوتي دابا نلونسي واحد الجيم كلاش سكواد. يلا خوتي نلونسيو هاد الجيم هذا ونشوفوا واش تيشوفونا ولا ما تيشوفوناش. يلا خوتي نقادو واحد شويه كونترول، نزيدو واحد شويه، نقادو الام ونقادو المسائل، نكبروا واحد شويه الام اخوتي. التليفون يلا فورماطيتو وكذا، نقادو المسائل وندخلوا نشوفوا واش هاد الناس هادو تيشوفونا ولا لا. يلا شوف كتيتيمو معايا، شوف والله الا تيتيمو معايا اخوتي ان شاء الله، والله الا بزاف كريمينال بزاف وديرهم تيتيمو معايا با. المهم خوتي بلا ما نطول عليكم، شفتوا اخوتي الناس تيتيمو معنا، يعني الكريمينال راه 90% تيبان لصحابك، وحتى الا ما كانش تيبان لهم راه تقدر دير به ريكوردات وتخليهم عندك في الهاتف ديالك وتقدر تلوحهم في قناه. الا كانت عندك قناه ديالك في يوتيوب ولا اي حاجه ولا بغيتي تشاركهم مع صحابك. المهم خوتي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما تنساوش تابوناو خوتي في لاشين وديروا لايك لهذا الفيديو هذا. ان شاء الله الفيديو القادم غادي يكون شي حاجه اسطوريه اخوتي. ما تنساوش لايك الفيديو وتابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديو الجاي ان شاء الله غدا ولا بعد غدا اخوتي، على حسب الفكره اللي غادي تكون اسطوريه وما كاين غير الجديد. بس لكم خوتي وتهلاو ليا في راسكم، راكم تماك اخوتي لاز.